اهلا ومرحبا بيكم في حلقه جديده من حلقات معانا مفيش شخير. النهارده الحقيقه هنتكلم على موضوع مهم جدا وبنتساله تقريبا يعني شبه مع كل مريض، واحنا بنقول له انت محتاج عمليه؟ السؤال اللي بعديه على طول، طب يا دكتور العمليه شكلها ايه؟ هنعمل ايه في العمليه؟ هنقعد في جوه اوضه العمليات قد ايه؟ ولما نخرج من اوضه العمليات هنقعد قد ايه في المركز؟ وبعد المركز لما هنخرج هنرجع شغلنا بعد قد ايه؟ والعمليه بتتحسن ولا لا؟ وبترجع تاني العمليه ولا لا؟ اسئله مهمه جدا جدا جدا. طبعا جوه اوضه العمليات بناخد تقريبا على حسب العمليه اللي هتعمل، هل العمليه بنستخدم فيها مرحله واحده ولا مرحلتين؟ كلمه مرحله يعني بنشتغل على الانف فقط، ولا بنشتغل على الانف والحلق، ولا بنشتغل على الانف والحلق والمنطقه بتاعت ما تحت الحلق اللي هي اللسان مثلا، بتختلف. لكن احنا بنقدر نقول ان الافريج او الرينج بتاع الوقت داخل حجره العمليات من ساعه لساعتين. طيب بعد ما نخرج من اوضه العمليات بنقعد قد ايه في المركز لغايه ما نمشي؟ بنقعد الحقيقه جوه حجره الافاقه مش اكتر من ساعه او ساعتين والعيان بيمشي، لان احنا الحقيقه النهارده بنشتغل باجهزه حديثه جدا، سواء الكوبليشن او الراديو فريكونسي، ودي اجهزه او المناظير. سواء طبعا الاجهزه دي بتقلل جدا نسبه الدم، بتقلل جدا الالتهابات اللي ممكن تحصل ما بعد العمليه، بتقلل الالم جدا. عشان كده بنقدر نقول ان بعد العمليه العيان بيقعد معايا ساعه كتير، ساعتين وبيروح. طب بعد ما بيروح بيقدر ينزل شغله امتى؟ ينزل شغله امتى دي برضه بتعتمد على احنا عاملين له ايه. يعني مثلا لو عمليه في الحلق بس، انا بقول للعيان ممكن 3-4 ايام وتنزل. كتير جدا من العيانين يبقوا جايين لي مثلا سواء كان من داخل مصر او خارج مصر، من سواء كان مثلا دول الخليج، بيحجز الطياره الصبح، يجي يعمل عمليه بالليل على العصر، بيروح بالليل او تاني يوم الصبح. لكن عمليات الانف الحقيقه انا بطلب من المريض ان هو يقعد معايا تقريبا 5 ايام، لان نظرا للمتابعه المهمه جدا لعمليات الانف. طيب انا رجعت شغلي بعد اسبوع ولا بعد 5 ايام ولا بعد 4 ايام، طيب التحسن بيبقى شكله عامل ازاي؟ تحسن عمليات الشخير الحقيقه برضه قلنا بيعتمد على احنا عملنا ايه، ولكن احنا نقدر نقول التحسن بيبقى تدريجي من اول يوم لمده مثلا شهر. التحسن ده انا ما بقولش العيان بيتحسن بعد شهر، انا بقول العيان بيبقى فيه تحسن تدريجي، تقريبا التحسن بيبقى 50% بعد اسبوع، لكن بيكتمل بفضل الله طبعا شفائه تقريبا بعد شهر او شهر ونص. طيب هل العيان ممكن يجي يعمل عمليه ويسافر على طول؟ هل العيان ممكن يجي يعمل عمليه ويسافر مثلا وما يشوفوش تاني؟ طبعا كتير جدا من العيانين بيجوا لي ونعمل له عمليه ويسافروا، وبتبقى المتابعات كلها عن طريق التليفون، سواء كان من داخل مصر او سواء كان من خارج مصر. مع تمنياتي بالصحه والعافيه، دكتور هشام ابراهيم.